الله الرحمن الرحيم اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. اللهم بارك في الموت وفيما بعد الموت. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. لا إله إلا الله